نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. فليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويأكل بعضنا بعضا عيانا. أستغرب جدا ببعض الناس يتردد على مستشفى مريض في حالة عملية خطرة، فيمتنع الطبيب عن القيام بالعملية لأن الرسوم لم تسدد. قولوا لي بالله، أين درس هذا الطب؟ والله لو أنه درسه في أثينا أو في أمريكا أو في بريطانيا لكان أكثر رحمة وحنانا للناس. من الذي منعه؟ تقول لو أنا لا أملك غير هذا المال، يقول ما عندي معكم موضوع إلا أن تكملوا المال. سبحان الله، لو كانت لقيمات طعام أو جرعة ماء يمكن أن يصطبر عليها، ولكن هل يمكن أن يصطبر على الألم؟ هل يمكن أن يصطبر على المعاناة مع المرض؟ أي سياسات هذه التي جعلت الطبيب يمتنع عن أداء عملية لمريض لأن الرسوم لم تكتمل؟ هل هذا في أمريكا موجود؟ هل هذا في روسيا موجود؟ هل هذا في بكين أو طوكيو موجود؟ إنه موجود في عواصم المسلمين وفي بلاد المسلمين. أين الرحمة؟ أين التراحم؟ أين الأخلاق؟ أين القيم؟ لماذا يؤسس الناس لمجتمعهم وفق أسس المادة القاتلة والأنانية والأثرة المهلكة التي أهلكتنا وضيعتنا؟ إن هذا يولد الأحقاد في ظل هذا المجتمع. نحن بحاجة إلى الحديث الدائم والمستمر والطرق بغير ملل على هذه القضايا، قضايا الأخلاق، تفجير ينابيع الخير في نفوس المسلمين، أن نذكر المسلمين بأخلاقهم الأساسية. وكونوا عباد الله إخوانا